فريق الجيش الملكي يخرج بأول تصريح على ظروف استقبال في الجزائر قبل مواجهة اتحاد الجزائر، ولكن قبل أن نبدأ ندعوكم للاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو. كشف محمد أشرع المسؤول الإعلامي لفريق الجيش الملكي عن تفاصيل وصول النادي العسكري إلى مطار الهواري بومدين بالجزائر العاصمة واستقبال فريق اتحاد العاصمة للبعثة. قال محمد أشرع في تصريح أن استقبال اتحاد العاصمة لبعثة نادي الجيش الملكي التي حطت الرحال بالجزائر بعد رحلة قادمة من تونس على متن طائرة خاصة تم بحفاوة. وتابع الحديث قائلا: مسؤول اتحاد العاصمة الجزائري يستقبل مكونات النادي الجيش الملكي المغربي بالتمر والورود في مطار الهواري بومدين بالجزائر العاصمة. وغادرت بعثة الجيش الملكي يوم الخميس الماضي صوب تونس في حدود الواحدة، ثم من تونس إلى الجزائر على متن طائرة خاصة. وأوضح أشرع أن بعثة الفريق تضم جل اللاعبين والأطر التقنية والطبية مع تسجيل غياب واحد وهو عبد الفتاح حدريف. وأنتم ما رأيكم في استقبال اتحاد الجزائر لبعثة الجيش الملكي؟ ننتظر آراءكم في خانة التعليقات.